السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني كتير. والنهارده هنعمل مع بعض التوست. طريقته سهلة جدا جدا فوق ما تتخيلوا، والنتيجة كده زي ما انتوا شايفين جميلة وتحفة جدا. فيلا بينا نشوف هنعملهم ازاي مع بعض. بس قبل ما نبدأ الفيديو انزلوا بسرعة كده حطوا لايك وحطوا تعليق حلو زيكم. يلا بينا نشوف المقادير مع بعض. اول حاجة هنحط 3 معالق كبار من السكر، لان التوست بيبقى مسكر شوية التوست الجاهز. وهنحط كوباية الا ربع من اللبن، وطبعا اللبن يكون دافي عشان هنختبر بيه الخميره. والخميره عندنا المره دي عباره عن معلقه صغيره من الخميره. دوت كان نص كيس عندي فقط مش كيس. ليه الخميره مش كتير؟ لان احنا لو زودنا الخميره الفراغات اللي بين التوست هتزيد، فبالتالي مش هيطلع معانا زي بتاع بره. خلاص كده سيبنا الخميره شويه لقيناها تفاعلت، فهي كده شغاله. نحط معلقتين كبار من الزبده او ممكن من الزيت، وكمان هنحط بيضة بدرجة حرارة المطبخ، وكمان هنحط فانيليا. بما اننا حطينا زبدة وحطينا بيض فلازم نحط فانيليا. هنقلب بقى ده كله مع بعض عشان يندمج والبيضة تندمج كويس جدا قبل ما نحط بقية المكونات. كده يعتبر معظم المكونات السائلة معانا خلصت. هنحط بقى كوبايتين ونص من الدقيق، من كوبايتين ونص ل3 على حسب نوع الدقيق بتاعنا. زي ما اتفقنا قبل كده ان في دقيق بيشرب السوائل ودقيق تاني لا. فلو الدقيق بتاعنا بيشرب السوائل هيبقى محتاج مش هيحتاج دقيق، لكن لو ما بيشربش فهيحتاج شويه دقيق تاني نلم بيهم العجينه. وحطينا رشه كده من الملح، تكاد تكون مثلا ربع معلقه من الملح كده ولا حاجه، عشان الوصفه بتاعتنا مش مسكره ومش حادقه، لازم يكون في بينهم تعادل الملح والسكر. هنبدا بقى نعجن كويس جدا، وزي ما قلت لكم هتشوفوا بنفسكم الدقيق بتاعكم محتاج يعني سوائل ولا محتاج دقيق. تمام، انا هنا بدات لقيت العجينه اتلمت معايا بسرعه وملزقه، فهضيف شويه من الدقيق. طبعا ما نخلتوش لان انا نخلت الدقيق كذا مره معاكم وما طلعش فيه اي شوايب. فايده نخل الدقيق ان احنا لو في اي شوايب من القمح بتطلع معانا في المنخل، بس لو احنا جربنا الدقيق كذا مره ممكن عادي ما ننخلهوش. هنفضل نعجن فيها كده حوالي من 7 ل 10 دقايق لحد ما توصل معانا للنتيجه ديت، وهنغطيها بقى شويه لحد ما تخمر. هنا خلاص العجينه بتاعتنا خمرت، قعدت بالظبط ساعه في الجو دوت، يعني كانت خمرت بما فيه الكفايه. هبدا بقى انقلها على المفرش بتاع العجين. شايفين طريه ازاي وسهله، وعايزه اقول لكم تشكيله سهل جدا اسهل من اي وصفه. هنفرده كده زي ما انتم شايفين بالنشابه، وطبعا بيتفرد معاه بكل سهوله لان هو اختمر بما فيه الكفايه. وهنحاول بقى نفرده على شكل مستطيل على قد القالب بتاع التوست بتاعنا. وطبعا الوصفه ديت محتاجه اقلب التوست دوت لان مش هينفع ان احنا نعملها من غيره. هنبدا بنبرم بقى زي ما انتم شايفين، بس كل ما نبرم نشد العجينه لورا عشان تتبرم معانا كويس وما تتفكش، وكمان عشان ما يبقاش فيه فراغات كبيره من جوه. خلاص احنا كده بنبدا نلمه، واخر حته خالص لازم نقفلها كويس بايدينا كده زي ما انتم شايفين، ومن الجناب برضو نضغط عليه. ولسه ديت المرحله الاولى في التخمير. عايزه اقول لكم هو ما خدش وقت خالص، هو ممكن بس وانتي واقفه في المطبخ تبداي فيه وتكملي بقيه اكلك، وبعد كده ترجعي تخمريه تاني. هننقله بقى في قالب توست يكون مدهون دهنه بسيطه من الزبده، وهنحطه كده زي ما انتم شايفين، وهنغطيه بقى ونسيبه يختمر. بس قبل ما نغطيه لازم نسويه بالظبط على قد القالب بتاعنا. ده قالب تيفال يعني موروث عن اجدادنا، مش انا اللي جايباه والله. فيعني هو كان بتاع عمة مامتي فهي توفت، فاحنا خدناه يعني كانت من ضمن الورث يعني. فقلت لازم اعمل لكم طبعا التوست فيه. زي ما انتم شايفين اهو اتخمر وعالي بما فيه الكفايه، قعد ساعه الا ربع كمان عشان يوصل للمنظر دوت. هنا بقى كنا دخلناه الفرن على درجه حراره 200 لمده 10 دقايق، وبعد كده هدينا النار لمده 20 دقيقه كمان، يعني خد بالظبط نص ساعه عشان يوصل للشكل القمر دوت. اول ما يطلع عشان يبقى طري كده ممكن ندينه دهنه من الزبده، او كمان ممكن نرش عليه بخه ميه. ولازم نهويه كويس. بس انا صراحه كنت بعمله بالليل ونمت فاتهوى بما فيه الكفايه، فحسيت ان هو بدا هشوفه معايا دلوقتي في الفيديو. بس احنا ممكن نهويه نص ساعه بالظبط ونبدا ان احنا نقطعه. شايفين كده حطيته على الشبكه دي بتاعه الميكروويف، قلت استغلها. وحطيت طبعا الفوطه ديت هبقى اغسلها بعد الوصفه. هنا بقى زي ما انتم شايفين سبته يعني زيادة عن اللزوم، ففرول شويه كده مني، بس كان شغال وحلو. هتشوفوا التقطيع بتاعه دلوقتي. هنا قطعته تخين شويه، بس كان ممكن ان انا اقطعه ارفع بكتير، بس احنا بنحب الطبقه بتاعته يعني تخينه شويه، عشان انا بعمل كل اتنين على بعض وبقسمهم زي ما هتشوفوا معايا دلوقتي. شايفين بيتقطع معايا بكل سهوله. الفراويل ديت من اللي هو الجوانب، لان هي بتكون محمره شويه. شايفين النسيجه بتاعته تحفه جدا، وزي ما قلت لكم المقادير سهله جدا. وزي ما انتم شايفين اهو دي النتيجه. ما خدتش مني وقت خالص، وفي نفس الوقت النتيجه مرضيه بالنسبه لي. هو مش شبه التوست بتاع بره، بس ده صحي اكتر ومعمول على ايدينا. ويعني الاطفال بتحب ان هي تبقى زي زمايلها. فانت لو عملتي توست زي كده في البيت وديه مع ابنك او بنتك الحضانه هيبقى يعني حلو، وفي نفس الوقت مش مكلف.
عايزه اقول لكم ده ما كلفنيش خالص، وفي نفس الوقت قضاني مثلا 3 4 ايام، بقيت اودي بنتي بيه الحضانه، فكان حلو قوي. خلاص حطيت بقى الجبنه هنا على الجنبين، وحطيت ما بينهم لانشون، وهقفل الجنبين على بعض. دوت ببقى اشوفه احسن من ان احنا نقفل التوستيه بس مع نفسها، عشان كده تخنت الطبقه شويه. وهحط الاتنين على بعض كده زي ما انتوا شايفين، وهقطع ديت الاتنين. شايفين السمك بتاعها يا دوبك كويس، يعني مش كبير ولا صغير. قسمتها اتنين زي ما انتوا شفتوا بقى، وهحطها في اللانش بوكس. وطبعا ده مش افكار اللانش بوكس بس، ممكن لايه لحد كبير او كده ممكن برضو ياخد التوست دوت. يعني انا برضو باخده في اماكن معايا، وهما توستايتين هيقضوها وهيكفوا كمان. طبعا اللي هيتبقى، بما اني بقول لكم ان هو هيتعمل لكذا يوم، فالباقي هقسمه على قد الوجبات واحطه في الفريزر. وبكده بقى يا حلوين الحلقه بتاعتنا تكون خلصت. يا رب تكون عجبتكم، يا رب اكون ما طولتش عليكم. ولو الحلقه عجبتكم ما تنسوش اللايك الجميل بتاعكم، واشوفكم على خير الحلقه الجايه. مع السلامه.